لو انت هتقضي الوقفه لوحدك اوعي تغلطي الغلطه دي. كتير منا ما عندهمش صحاب، ما عندهمش اخوات، ومش متجوزين، او حتى متجوزين بس جوازاتهم بيجوا متاخر جدا من الشغل، فللاسف بيضطروا ان هم يقضوا الوقفه لوحدهم. يعني انا مثلا ما عنديش اخوات بنات، فكنت معتمده اعتماد كلي على ان بنت خاله اللي هي زي اختي هتيجي تقضي معايا الوقفه. فهي اصلا عقبال ما بتخلص بيتهم كانت بتخلصوا بجد متاخر جدا، كانت مثلا ممكن تخلص الساعه 1 2 بالليل علشان تجيلي ونفضل سهرانين مع بعض للصبح. فطول الفتره دي انا بجد كنت ببقى حاسه بفراغ رهيب، واحيانا بصراحه كنت بحس ان انا متضايقه شويه او بتصعب عليا نفسي، اللي هو انا لو عندي اختي دلوقتي كان زمانها قاعده معايا من بعد الفطار لحد بالليل، وما افضلش قاعده مستنيه بنت خاله ان هي تيجي. بس انا هقول لكم الحاجه الوحيده اللي ما كانتش بتزعلني ان انا الحمد لله بعرف ابسط نفسي جدا بنفسي، وبجد الموضوع ده اكتر حاجه مهونه عليا حياتي كلها، مش يوم الوقفه ولا العيد بس. ده اللي انا هكلمكم فيه النهارده عشان انتوا كمان لازم تتعلموه، وانتوا قدها وهتتعلموه. هو ان انتي مش لازم تبقي مستنيه حد او معتمده على حد ان هو ده اللي هيبسطك او هو ده غير لك يومك، او ان انتي ما تعرفش تتبسطي لوحدك بنفسك. يا جماعه اللي مش بيعرف يتبسط بنفسه مع نفسه عمره ما يعرف يتبسط مع حد ابدا. لازم تبقي عارفه ازاي تستأنسي، تبقي قاعده كده متونسه بنفسك. انا اقول لكم بقى الخطوات اللي بعملها بالظبط علشان اعيش احلى وقفه بعيش في حياتي. وعلى فكره انا حاسه ان انا لو كنت بعيش الوقفه دي في اي تجمع مثلا صحابي او قرايبي او اي حاجه، عمري ما هتبسط بنفس الدرجه اللي انا بتبسط بيها وانا لوحدي. اول حاجه علشان نتبسط بنفسنا مع نفسنا لازم نبدا من جوه. يعني لازم من الاول انت تبقي ناويه ان انا هتبسط النهارده، ما تعيشيش صعبانيات خالص، ما تعيشيش شفقه على نفسك واللي هو انا لوحدي انا حزينه كل الناس مع اصحابها. طبعا انت هتشوفي ستوريز في تجمعات كتير ناس مثلا خارجين او حاجه، بس تعرفي ان انت حياتك مش زي حياه غيرك، والشخص ده اللي ربنا كتب له كده اكيد في حاجات انت عندك في حياتك هي مش مكتوبه له. فبدل ما نعيش شفقه على نفسنا محدش حاسس بيها اصلا، يعني محدش هيجي يقول يعني انت البنت دي صعبانه عليها نفسها جدا، محدش هيديكي بوينت زياده علشان انت مثلا صعبانه عليكي نفسك او انت عامله صعبانيات. بالعكس اصلا الشخص الكئيب اللي موده مش حلو الناس، وللاسف دي حياه صعبه وانا عارفه، بس للاسف الناس بتنفر من حواليه. علشان يا جماعه خلينا واقعيين، كل الناس عندها مشاكل في حياتها، فمش مستحمله ان حد يجي يزود مشاكل. فزي ما قلنا اول خطوه ان انت هتقنعي نفسك من قلبك وعقلك ان انا النهارده هتبسط والنهارده هكون مبسوطه. اول ما تدي لعقلك اشاره ان انا هبقى مبسوطه هو هيتبسط، والله ما تسالنيش ازاي، بس انت تلقائي هتلاقي نفسك انا بقيت مبسوطه. دي اول حاجه هنعملها. تاني حاجه بقى، ايه اكتر حاجه بتبسط البنات؟ ان هم يبقى شكلهم حلو وجميل، بس كده والله طموحنا بسيط. اعملي سكين كير، مش لازم طبعا تجيبي منتجات كتير قوي بألوفات ومش عارفه ايه، موضوع ابسط من كده بكتير. اغسلي وشك بالصابونه او بغسول عندك، وهاتي ماسك اعمليه. انا هرشح لكم ماسك هو بجد تحفه يا جماعه تحفه، اللي هو ماسك الرز المطحون. بتجيبوا الرز بتحطوه على النار يتسلق، بعد كده تطحنوه بالهاند بلندر او بالخلاط وتحطوه على وشكم. اول ما ينشف اغسلوه، هتلاقوا نفسكم بقيتوا فله شمعه منوره. ومثلا لو انتوا حابين فكره الشيت ماسك ده، انا جبت الشيت ماسك بتاع ايفا لسه هجربه لما اخلص الفيديو، فهقول لكم على النتيجه يعني كانت عامله ازاي. وانتوا هاتوا اي شيت ماسك بتحبوه، على فكره مش لازم خالص شيت ماسك، انتوا ممكن تكتفوا مثلا بماسك الرز. مين فينا ما عندوش رز في البيت؟ كلنا عندنا رز. يعني هتدلعي نفسك وتدلعي بشرتك باقل التكاليف. وطبعا ما تنسيش تقفلي المسام بتاعت وشك بتلجيه، بس ما تطولوش، يعني هي 10 ثواني بالكتير قوي. تاني حاجه هنعملها هنهتم بشعرنا، يعني اهتمينا بوشنا لازم نهتم بشعرنا. اعملوا اي ماسك انتوا بتحبوا. انا بحب قوي الماسك اللي هو الزبادي بالبيض ده، وبحطه على دماغي لحد ما احس ان هو نشف، وبجد يا جماعه خطير تحفه، يخلينا نستحمل ريحه البيض، يستحق التجربه. كده خلصنا وشنا وخلصنا شعرنا. طبعا اكيد مش هننسى ان احنا نظبط الاماكن دي معانا. نيجي بقى لجسمنا، لازم نعمل شيفنج يا جماعه او اي طريقه انتوا بتحبوها للفول بودي بتاعنا. وانتوا بتاخدوا شاور، يعني انا مش هقولكم برضو تستخدموا حاجه في الشاور، انا بجد مش عايزه اصعبها على حد عشان محدش يحس ان هو لازم علشان يبقى شكله حلو او نظيف ان هو يدفع فلوس. بجد الموضوع ابسط من كده بكتير. والله عندك شاور جل، يعني استحمي كويس بيه. ما عندكيش فيه صابونه، استحمي عادي بالصابونه، اهم حاجه ان انت تبقي نظيفه وتبقى ريحتك حلوه. ولو انتوا بتستخدموا الشفرات فانتوا الاحسن ان انتوا تعملوها اثناء ما انتوا بتستحموا، بجد الموضوع ده حلو جدا. وبعدها لو عندكم اي مرطب في البيت، حتى لو عندكم فازلين، ده صوت ابني، حتى لو عندكم فازلين
يعني حطوه بس كده على بشرتكم. لو عندكم حتى بيبي اويل حطوه. انا بجد مش هقول لكم على اي حاجه، مش هرشح لكم اي منتج عشان تعرفوا بجد ان الموضوع سهل قوي، مش محتاج اي حاجه. انا بقى بصراحه معرفش دي الحاجه الثالثه ولا الرابعه، انا نسيت، ومرموري هيخليني انسى اكتر. بس بعدها هنلبس، مش هقول لكم برضو بيجامه الوقفه، عشان لو محدش جايب ما يفتكرش ان هو الانبساط والسعاده بس في ان هو يبقى جايب بيجامه جديده. انت لو عندك اي بيجامه انت بتحبيها اغسليها وكويها وحطي عليها برفيوم بقى. طلع لكم البادي سبلاش بتاعي عشان حسيت ايه انا عايزه ارشه اول ما سمعت اسمه. فوالله عندك برفيوم حطي برفيوم، حطي بادي سبلاش، اهم حاجه تحسي ان انت ريحتك حلوه. خلاص خلصنا وبقينا كيكه. لا هقول لكم حاجه كمان، تقريبا دي خامس حاجه. هاتوا ميه سخنه حطوا فيها ملح وحطوا رجلكم فيها وادعولي. اهم حاجه تجيبوا البتاعه اللي احنا بنقشر بيها كعب الرجل، انا دلوقتي ناسيه اسمها، بس اللي هي بتقشر الكعب دي. انقعوا رجلكم فيها حبه، وبعد كده ادعكوا كده كعب رجلكم، هيشيلكم كل الجلد الميت. وبرده زي ما قلت لكم نحط برده اي حاجه مرطبه عندنا، فازلين طبعا تحفه، ورجلكم هتبقى بتلمع. لو خلصنا كل الفروض اللي علينا نحط بقى ايه مانيكير خلاص كده وحبه دلع من الحاجات دي، وكده انتي بقيتي كيكه. انتي كده معاكي الدليل الكامل الشامل علشان تبقي بنت كيكه، انتي كيكه قاعده في البيت. دلوقتي بقى احنا هنقضي بقيه اليوم ازاي؟ خلاص والله يا شروق احنا كده عملنا كل حاجه، اهتمينا بنفسنا وبقينا ريحتنا كلها نظافه، بس احنا مش عارفين بقى هنقعد بقى نعمل ايه باقي اليوم. هقول لكم هنعمل ايه. اول حاجه هاتوا فيلم او مسلسل، والله لو جديد او قديم بس اي حاجه انتوا بتحبوها مع السناكس بتاعتكم، وبجد انتوا هتقضوا احلى سهره يا جماعه. هو اصلا في احلى من ان احنا نقعد نتفرج على التلفزيون واحنا نضاف والبيت نضيف ومتروق ترويقه العيد؟ قولولي دي احلى والله من 100 خروجه بالنسبه لي. بقى بالسناكس بتاعتكم، واهم حاجه بقى يا جماعه شغلوا صوت التكبيرات وشغلوا اغنيه ليله العيد. بجد الحاجات دي بتدخل البهجه على قلبنا بشكل محدش ممكن يتخيله. واسهروا، ويا ريت لو تقدروا وتعرفوا تنزلوا تصلوا صلاه العيد، بجد دي هتبقى احلى حاجه انتوا عملتوها في حق نفسهم. بجد شكل صلاه العيد والتكبيرات يا جماعه حاجات كده تفتح النفس. خدي مامتك معاكي، خدي باباكي، خدي مثلا اخوكي، لو ما عندكيش اخوات بنات زي ما قلنا، لو ما حدش يوم خالص هينزل انزلي لوحدك انت. بجد الموضوع مبهج قوي، مش هتحسي ان انت لازم يبقى معاكي حد. بجد الحاجات دي بتفرق جدا وبتفرح جدا جدا. وخليكي فاهمه وعارفه ان حتى لو ما حدش هيحتفل بيكي انت احتفلي بنفسك. والله صدقيني لو عملتي كل اللي انا بقولك عليه ده انت هتقضي بجد احلى وقفه في حياتك واحلى عيد في حياتك. وكل سنه وانتوا طيبين. باي.